اليوم جو ثلج، قررت اسوي شوربة. راح نستخدم الساتيه وراح نخلي 15 دقيقة كافي وشغل. شوية زيت زيتون، وهذا حمى الزيت ننزل البصل والثوم، نجي نحركهم. ورا ما البصل اخذ لون شوية ننزل عضود celery مثرومه، ننزل العدس الاسمر، خاشوقه كمون، خاشوقه زنجبيل، خاشوقه كزبره، خاشوقه صغيرة ملح، ونحمسهم. شوية عصير ليمون مركز. وعندي هنا خلاصه مي لحم صار لها 40 سنة بالثلاجه، راح اذبها. هسه نضغطها ضغط من هذا المحترم، وهسه هنا نعطيها 15 دقيقة بس. ورا ربع ساعة نجي نفتح جدر. هيا، شوف ايش صار بالعدس. نجي نخلي شوية كريمة طبخ ونغطيها بمي مغلي ونخليها تغلي لمدة 10 دقائق لحد ما تثخن. وهاي شوربتنا جاهزة. نجي نفرغ، بسم الله، ونجملها بالبصل الأخضر وشوية بعد كزبرة، وهاي الشوربة جاهزة رهيبة. من نشوف القوام مالتها، يابا نجربها، بسم الله. يابا طعم خيالي، مكانكم خالي.